السلام عليكم متابعينا الكرام، محبي الايبادات الابل، وفرنا لكم ايباد 3، ايباد 4، ذاكره 16. الايبادات تتوفر بلونين، اللون الابيض، اللون الاسود. الايبادات نظافة عالية جدا وضمان حقيقي. يتوفر ويا الايبادات هدايا، الشاحن وحساب ابل اي دي الاصلي. للطلب وللاستفسار زيارة موقعنا زيونه، شارع الربيعي، بناية الربيع، قرب اسواق كل يوم، او مراسله الصفحة او الاتصال على الرقم الموجود في اسفل المنشور.